في 20 من فبراير بدأت سيدة تسجيل بالون طفلها، لأنها كانت قد رأته من قبل وقد كان يجري حركات غريبة. لم تكن هناك رياح في الغرفة، ورغم ذلك كان البالون يتحرك لوحده نحو الطابق السفلي. Babe, come here. It's the balloon. It's just like it keeps going down to the basement. وكان أغرب شيء أنه كان دوما يأتي أمام باب الطابق السفلي ثم يتوقف هناك، كأنه يخاف أن يدخل من الداخل. وما إن لاحظت المرأة ذلك، حتى بدا أن البالون بدأ يحاول إخفاء نفسه. ومرة أخرى في حضور الطفل يبدأ البالون يتحرك لوحده، ثم يتحرك ببطء إلى باب الطابق السفلي ويتوقف هناك. تقول تلك المرأة إنه كان كل مرة يسحب إلى نفس باب الطابق السفلي. بعد يومين في الليل، حين تفتح عينها على صوت عواء كلبها الذي ينبح بصوت عال ومتكرر، ولكن عندما رأت ماذا كان ينبح عليه كلبها بالفعل، فإن ذلك المشهد وحده يحرك قشعريرة في عمود أي شخص فقري. Quiet. Quiet. في هذه المرة كانت الحادثة الأكثر رعباً حين كان البالون في الطابق السفلي وكان يصعد ببطء على الدرج إلى الأعلى، ثم فجأة توقف في منتصف الطريق، وواصل الكلب النباح باستمرار في نفس الاتجاه، كأنه كان يرى شيئاً هناك. في ليلة أخرى، عندما كانت المرأة بمفردها في المنزل، بدأ البالون يتحرك مجدداً نحو الطابق السفلي، ولكن ما حدث في هذه المرة كان أكثر رعباً بكثير من كل ما سبق.
كان البالون واقفاً مرة أخرى أمام الطابق السفلي، ولكن في هذه المرة فوق الباب رأت شكلاً غريباً يظهر، كأنه رأس إنسان ولكن بدون وجه. فرت من هناك خائفة، الآن تؤمن أن هذا البالون مرتبط بطريقة ما بطابقها السفلي، وربما مختبئ هناك في الأسفل شيء مرعب للغاية. السادس من مارس سنة 2026 جاء عاصفة مروعة إلى بعض أجزاء الولايات المتحدة. في تلك الليلة كانت ديستيني وحدها في المنزل، وفجأة برقت البرق قوة عالية وانطفأت الأضواء، وبدأ جهاز إنذار الحريق يصدر صوت صفارة. Here, the dog's okay? I didn't even know. بعد أن هلعت فحصت كلابها، ومن أجل السلامة اتصلت بفرقة إطفاء الحرائق. بينما كان رجال الإطفاء يفحصون صندوق قواطع الكهرباء في المنزل، راجعت ديستيني تسجيلات كاميرا المراقبة CCTV لكي تعرف ما الذي حدث لدى سقوط الشحنة الكهربائية، ولكن ما رأته أصابها بصدمة عظيمة وأفقدها هدوءها تماماً. So watch in this right corner, right when the lightning strikes. There. What is that? What is that? What is that? في زاوية الشاشة بعد لحظات من لمعان الصاعقة مباشرة، ظهرت عند باب المنزل شكل غريب يزحف على يديه وقدميه، ثم اختفى في اللحظة التالية. وتابعت ديستيني مشاهدة باقي اللقطات أيضاً. You inside the house or you outside the house? No, we were inside. We were there. Yeah. Then there was a boom, house shook. I thought it was like one tower. You go up. Another floor. No, not that I mean, we've got like city blackouts. But the neighbors still have towers, so. في داخل المنزل انطفأت شمعة مشتعلة فجأة من تلقاء نفسها، وفي ذلك اللحظة بالذات ظهرت ظل أسود كبير يمر بسرعة. وقد ذكر رجل إطفاء أيضاً أنه شعر كأن شخصاً ما كان يحاول الجلوس على الأريكة. عندما أعيدت مراجعة الكاميرا، غاص وسادات الأريكة داخلها من تلقاء نفسها، كأن شيئاً غير مرئي كان جالساً في ذلك المكان. وعندما أسلط رجل الإطفاء الضوء في ذلك الاتجاه، اهتزت الوسادات بخفة، كأن ذلك الشيء كان يتفاعل مع الضوء. إذن هل جاء مع العاصفة شيء إلى داخل ذلك المنزل؟ أم أن كل هذا
لم يكن سوى اتفاق مخيف فقط. إلى هنا فقط لهذا اليوم. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب والمشاركة والاشتراك. شكرا لك.